مزيان، بخير، اموركم هانيه. على اين هاد les stories هادو لواحد الفئه، سواء كانت عندي في انستغرام او ما كانتش عندي. عمركم غتلقاوني شي نهار كنحط شي مشكل شخصي او شي حاجة كتهمني او شي حاجة كتخصني في les stories ونبدا نهضر عليها، واخا اولا نبرر اولا نوضح. علاش؟ لان حتى شي واحد ما من حقه، وحتى شي واحد ما كيهمو الامر، اولا من حقه يتدخل او يتساءل، لان حوايج امور شخصية كتهمني انا بوحدي، ما كنتهم حتى شي واحد اخر، ما غادي حتى شي واحد اخر استفاده. لهذا كنتمنى يعني الضجة والمجهود اللي كديروه باش تعرفوا مسائل شخصية اللي كتهم بني ادم اخر، حاولوا ديروها باش تحلوا مشكل كنعيشوه، باش تحاولوا تلقاو حل. هذا هو النصيحة اللي بغيت نوجه لكم، هذا للبعض ماشي كلشي.